شباب الأردنية، يا شباب الأردنية، كلهم اسباعي وسكورة، كلهم اسباعي وسكورة. يا أردن حنا في دوالك يا ملقى فاسعتك، همتنا من شموخ جبالك وبروسها شقها ما سحنا ولا صحصحنا عنها ومنطق فارقها، يا أردن حنا في دوالك يا ملقى فاسعتك، همتنا من شموخ جبالك وبروسها رايتك، وبروسها شافت مثلك عيوني، يا أردن حنا في دوالك يا ملقى فاسعتك، همتنا من شموخ جبالك وبروسها رايتك، الشياطين نغزيها يا شباب الأردنية، يا شباب الأردنية، كلهم اسباعي وسكورة، يا أردن حنا في دولك يا ملقى فاسعتك، وبروسها رايتها، يا ملقى فاسعتها، وبروسها رايتها. علمنا الأردن الرجولة، ثبتنا دم الأوطان نشامة، وأخذنا من الصمت العز، فصرنا بين الناس كرامة. لصاحب الدعوة مازن عبد الكريم لحياصات أبو سلطان، بهذا اليوم المبارك وبهذا الجمع الطيب الغفير الذي شرفتنا سفير دولة الكويت سعادة الدكتور محمد التعاج، سفير دولة سمو صاحب السمو صباح أحمد الصباح الذي هو يعني حبا وكرامة عند كل الأردنيين كما محبته في دولة الكويت. وأنت يا صاحب السعادة
الذي أمضيت مدة تزيد على 16 عاما قضيتها بأمور سياسية وأمور ربط جسور المحبة والود ما بين الشعبين، شعب جلالة الملك المفدى الملك عبد الله الثاني حفظه الله ورعاه، الذي جعل عند كل الأردنيين حب الأشقاء والأهل والعروبة. دمتم عزا ودمتم فخرا لكل العرب. السلام عليكم أولا، الله يمسيكم بالخير كمان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أصحاب المعالي والسعادة والعطوفة، الحضور الكريم، أسأل الله مساك. نلتقي في هذا اليوم الطيب المبارك بعد أن شرفني أخ كريم هو رجل الأعمال سيد مازن حصاد أبو سلطان بدعوة كريمة، لأن نلتقي بهذه الوجوه الطيبة المباركة بمناسبة التكريم الذي يأتي لانتهاء مهام عمل سفينة مفوضا فوق العادة لبلدي دولة الكويت لدى المملكة الأردنية الهاشمية. أتكلم عن التنفيذ وعمل وشيء شفته بعيني وسمعته بإذني والإنسان يطبق ويكون صادق وأمين. قسم بالله ما شفنا منكم من الخير رب، بارك الله فيك. والله العظيم خيروني، والله ورب أقسم بالله خيروني وزيرا بالفترة السابقة 3 مرات وزير التربية والتعليم العالي، أقول ما أبي. خيروني مناصب أخرى قلت لا أريد. قال إيش فيك يا الأردني، إيش فيك؟ قلت أفتخر، قولوها مرة ثانية أردني أردني. لكم كل الشكر والتقدير والله من اعماق قلبي، وانا منكم وفيكم، واللي تامروني عليه حتى رقبتي لكم امانه. وسيدنا حضره صاحب السمو اللي طول عمره يحفظه، وسيدنا جلاله الملك الله يطول بعمرهم يحفظهم، سمو الامير يحب المملكه محبه لا مثيل لها.